كلام مهم جدا عن صفقة حامد حمدان. بصوا يا جماعه، انتوا عارفين طبعا انا اكتر حاجه بحب اتكلم عليها التحليل، وانا حتى بقالي فتره ما بعملش اي حاجه غير التحليل. لاعب مرشح للزمالك بحلله، لاعب مضى رسمي بحلله، بحلل اداء يانيك فريرا، كل ده انا عمال شغال تحليل بس. ولكن النهارده ما ينفعش، لان قبل ما اطلع على طول واتكلم عن حامد حمدان اللي انا اقسم بالله من يوم 1/7 النهارده 12/7 شوف من يوم 1/7 محضر لقطاته، وسبحان الله ما اعرفش ما نزلتش الفيديو، حاسس لما يكون في حاجه هتحصل او الصفقه هتتعقرب او يحصل فيها مشكله، مش عارف ليه حسيت بكده. والنهارده هكلمك كل حاجه عن حامد حمدان، لان في ناس طلبت مني ان انا احلل اداء. لكن لازم اقول لك الاهم هو في يا جماعه، يعني حامد حمدان رغبته الاولى على انتقال نادي الزمالك، في نادي اسمع دي جاب له عرض من بره عشان ياخده. اوعى تفكر ان الكوبري، اسمع دي بقى، كوبري 3 انواع مش نوع واحد. اسمع بقى دي، واقسم بالله انا بحلف اهو ما شفت نادي في العالم بيعمل كباري الا النادي الاهلي. اتحداك، الريال عمره عمل كده، برشلونه كباري اللي هو تجيب لاعب تطلعه نادي يقعد سنه ويجي لك تاني. مفيش فريق في العالم بيعمل كده الا نادي واحد فقط، هو النادي الاهلي. الكباري 3 انواع، وهربط ده بحامد حمدان، ركز معايا. كوبري ان انا دلوقتي مثلا لاعب منور في اي فريق، في الاسماعيلي مثلا، فهاخده هوديه روسيا سنه وهيرجع تاني على الاهلي. ده كوبري اللي هو المعتاد اللي الاهلي بيعمله، وده غالبا بيبقى بمعرفه اللاعب. تاني كوبري بيبقى بدون معرفه اللاعب، يعني النادي الاهلي بيتفق مع الوكيل وبيتفق مع النادي، فياخد اللاعب ده يطلعه، فهو عارف ان اللاعب ده مش هيتاقلم بره ومش هيمشي بره، فكده كده انا هشتري، لان النادي الوحيد لا اقدر ادفع فلوس. تالت نوع بقى من الكباري اللي هو النوع بتاع حامد حمدان، اللي هو امنع الخصوم منه. الاهلي مش محتاج حامد حمدان، حامد حمدان بيلعب في مركز في النادي الاهلي، في ديانج وفي مروان عطيه، حتى لو لعب 8 هيبقى في محمد علي بن رمضان وفي امام، ففي هنا تخمه في الحته دي، في لعيبه كتير، فالاهلي مش محتاجه، فيعمل ايه؟ يمنع الزمالك منه عن طريق ان هو يجيب له عرض من بره. حامد حمدان اللي نادي بتروجيت دلوقتي بيقول لك اصل العرض الرسمي الوحيد اللي وصل قطر القطري، ما اعرفش سبحان الله الانديه دي، سبحان الله النادي ده خلص الاهلي من بيرسي تاو برقم، النادي ده خلص الاهلي، وساعتها كان الاهلي ممشى بيرسي تاو تقريبا لو انا فاكر، جاب ساعتها بن شرقي. المهم يعني الاهلي في دماغه ان هو يمنع، ومع ذلك الراجل حامد حمدان رفض عرض قطر القطري، مع العلم بقى ان العرض ده كان حامد هياخد فلوسه الشخصيه، سيبك من نادي بتروجيت، فلوسه الشخصيه الراتب بتاعه كان هياخد راتب كبير ما شاء الله، يمكن اكتر من 400,000 دولار. ومع ذلك حامد، وانتوا شفتوا يا جماعه حامد حمدان واخوه والده الثلاثه كل شويه بوستات ان شاء الله هتروح الزمالك، لا عايزينك تروح، ده حلم. اخوه امبارح عمل مداخله تاريخيه يا جماعه، الراجل قال جمله اقسم بالله تخلي اي حد اشعر، لو انت حتى واحد مش مصري وما بتعرفش اي حاجه عن الدوري المصري ولا الكلام ده، هتقول ايه ده؟ امبارح اخوه بيقول لك احنا مستعدين ندفع من جيوبنا في غزه عشان حامد ينتقل لنادي الزمالك. تخيلوا يا جماعه الناس بتفكر ازاي وناس بتحب الزمالك ازاي. على فكره الزمالك شعبيه مرعبه في فلسطين، انا عندي ناس بتتابعني وبنتواصل مع بعض تقريبا بشكل يومي، ناس محترمه يزن وناس محترمه من فلسطين بيعشقوا الزمالك بجد، بيتفرجوا على الزمالك يوميا وبيحبوا بيشوفوا اخبار الزمالك ومهتمين جدا بالزمالك. فالزمالك شعبيه كبيره جدا هناك، وحامد زملكاوي ووالده زملكاوي واخوه عيلته كلهم زملكاويه، فليه حضرتك تحرمه من حاجه زي كده؟ ليه حضرتك كل اللي في دماغك فقط ان انت تبقى قاعد على الكرسي فتجامل رئيس نادي تاني هو اللي هيقعدك بالتليفون؟ ولا ده يا جماعه اللي ما بيحصلش؟ فنبقى فاهمين. لو بص يا جماعه والله بجد في انديه كده، اسمي نفسك جنبك مثلا بتروجيت الاهلي، طب في نادي تاني اسمع بقى اللي هقول لك عليه ده، ركز قوي، سيراميكا كليوباترا. اقسم بالله بص انا عايز صحفي او حد ذكر يخش معايا في الكلاش ده، ماشي هاكله. احمد رمضان بيكهام الزمالك طلبه قبل كده وده معروف للجميع، ماشي. سيراميكا رفض، قال لك انا محتاجه، ده مقام الاساسي، والكلمتين الحمضانين اللي بيقعدوا يتقالوا قبل اي عبط ده. الاهلي لما طلب احمد رمضان بيكهام، مسؤولين في الاهلي وفي سيراميكا قالوا كده، ان رئيس نادي سيراميكا قال لك مش عايز فلوس، روحوا بس الاول كده بنتفق على الفلوس. تخيلوا يا جماعه، يعني الزمالك لما يطلب لاعب بتقال له لا على طول، الاهلي لا خده ما يهمكش والفلوس نتفق بعدين. يا جماعه والله بجد سيراميكا مثلا يكتب جنبه سيراميكا الاهلي، مش عادي يا عم، ابقى انا عارف ان دي فروع اخرى للاهلي، مش اللي عنده في مدينه نصر وعنده ما فيش حاجه، يبقى عندك فروع تانية بقى، يبقى عندك مثلا بتروجيت الاهلي، سيراميكا الاهلي، زد الاهلي، مع بعضينا احنا كده، كل نادي بقى يسمي جنبه الاهلي الانديه اللي هي بتساعد الاهلي، ومفيش مشكله، ابقى عارف. يبقى كده خلاص ما اروحش البتروجيت، ما اروحش السيراميكا، ابقى انا خلاص عارف ان سيراميكا ده بين قوسين الاهلي، او نكتب سيراميكا فرع الاهلي، بتروجيت فرع الاهلي، كده يبقى انا خلاص عرفت ان النادي ده تبع ده. انا يا جماعه انتوا ملاحظين بقالي كتير ولا بجيب سيره الاهلي ولا بتكلم ولا اي حاجه، وكل اللي في دماغي تحليل، لكن الموضوع حرق الدم يا جماعه لو انتوا مش شايفين. وفي ناس هتطلع تقول لك مؤامرات يا باشا، ليه سيراميكا ما باعش رمضان بيكهام للزمالك؟ وباعوا للاهلي، الكلام ده من فتره اقسم بالله الزمالك طلبه قبل الاهلي اصلا. سيبك من ان هو لاعب جامد، ولا في ناس تقول لك الحمد لله ما جاش، سيبك من كده، هو مش المدافع الفلته، افهم اللي انا بتكلم فيه، ولا حامد حمدان اللاعب الاسطوري اللي هو هيجي، مش بتكلم في كده، ركز معايا، بتكلم في حاجه اعمق. في انديه فاتحه ايديها للاهلي، المفروض لفظ تاني بس مش هقوله، فاتحه ايديها للاهلي. يا جماعه بجد والله ما بهرجش، غير اسمك بتروجيت فرع الاهلي، اكتب كده جنبه بين قوسين فرع الاهلي. لا اقول لك على حاجه، اكتب فرع الاهلي الكبير بتروجيت صغير،
فرع الاهلي الجمله الكبيره سيراميكا الصغير كده. ما انت عشان مقامك، ما انت اللي شايف مقامك قليل، طب انا هعمل لك ايه؟ ما انت اللي بتختار ان انت تبيع لعيبه لنادي معين، والنادي ده لما يجي يديك مكالمه لا ما تبيعش هنا، ما تبيعش، ده مش طبيعي. بتروجيت بقى منزل بيان غريب قوي يا جماعه، وركزوا معايا، لسه هتكلم عليه بس دي اهم مقدمه انا هقولها. بيقول لك اصل احنا لازم نحافظ على القوام الاساسي عشان ننافس. والله العظيم طب حضرتك بعت ليه احمد رضا للاهلي؟ رضا ده هيبطل كوره خلاص، هيروح الاهلي، انساه خلاص، انتهى اصلا. بعت له للاهلي، قول لي اهو بهداوه ليه حضرتك بعت احمد رضا للاهلي؟ جاوب. طيب رشاد المتولي، حضرتك ليه سايب رشاد المتولي ليه؟ هل تعلم ان رشاد متولي هو اكتر لاعب صناعه للفرص في الدوري المصري؟ حضرتك تعرف هذه المعلومه؟ اكتر لاعب صنع فرص طول جو، اكتر من كله، اكتر من عبد الله واكتر من امام واكتر من كل اللعيبه اللي موجوده في الدوري اللي بتصنع فرص، هو اكترهم. سبته كده عادي كده، مفيش اي حاجه غريبه بصراحه. فانت ده سبته، احمد رضا سايبه بيع النادي الاهلي، مع العلم ان انت ساعتها ما عوضتوش بحد. يعني انت سبت احمد رضا ما عوضتوش بحد، جت بقى على حامد حمدان. يعني لو حامد حمدان اللي هيمشي من بتروجيت هيهبط، طب ما حضرتك هتاخد فلوس. هو الزمالك مش عارض فلوس؟ هناخده فري مثلا؟ انت هتاخد فلوس، وكمان في ناس اقترحت لعيبه. يا عم انا بقول لك اهو، خد لك لاعب في نص الملعب اعاره سنه، وخد لك جناح يا عم وهاب ياسر مثلا، خده بيع نهائي. ما انت كده ظبطت فرقتك، جبت جناح وخط وسط تاخده اعاره. اي حد في خط وسط الزمالك، مش اي حد طبعا، اللعيبه اللي ما بتلعبش تاخده اعاره سنه عشان يرجع تاني نادي الزمالك. انت كده ظبطت دنيتك، زائد فلوس هتصرف منها على الفرقه. ممكن تدعم بلعيبه ثانيه انت موجوده، زي ما انت جبت حامد ممكن تجيب لعيبه ثانيه من الدرجه الثانيه او الثالثه او تتصرف. فانت هتاخد فلوس مش قليله، هتاخد كمان لعيبه لو عايز. ايه مشكله حضرتك؟ مش فاهم بصراحه. فاللي حصل ده تعنت واضح من نادي بتروجيت. انا بقول لك بصراحه اهو، فكره دايما ان في انديه، وانا بقول هنا جون لو نادي مزرجنا دور بره. عشان كده هنا يا جماعه انا كل فيديوهاتي بقول لك ايه؟ الاجانب. انا من ايام اسوريو بقول لك الاجانب لان انا عارف ان في انديه فروع ثانيه يا جماعه لاحد الانديه. كل الانديه فرع ثاني، سيبك منهم بقى، هاتك دور بره، هات لعيب فلسطيني مثلا يبقى محسوب مصري. ركز على اللعيبه الاجانب، هم دول والله دول اللي هيفرقوا. وجدد للاعيبتك بقى، ركز في دي، جدد للاعيبتك. اللعيبه اللي موجوده حاليا في الزمالك اللي عقده قربت تخلص، جدد لهم بالمبلغ اللي ياخدوه، احسن ما تروح لاي نادي يقول لك لا وقصي ويستنى المكالمه المشهوده اللي هتجيله تقول له ابيع ولا ما تبيعش ولا مش عارف ايه، ولا ودي كوبري عشان نمنعه من نادي الزمالك. طب وليه؟ حضرتك اعتمد على اولادك، اعتمد على اللعيبه اللي موجوده، جدد للعيبه اللي عقده قربت تخلص، اشتغل على اللعيبه الاجانب هتنافس. والله على فكره وارد يحصل جديد في صفقه حامد، وارد، الله اعلم. ممكن الزمالك يرفع العرض، ممكن نادي بتروجيت يقول لك لا، ممكن اللاعب خلي بالك يضغط، يعني ممكن اللاعب يقول لهم انا مش هلعب، او ممكن خلي بالك اي لاعب عايز ينتقل للنادي عمره ما هيركز قوي، ده طبيعي جدا، خاصه انه في بتروجيت. يعني مثلا مش في نادي بينافس قوي. بتروجيت لو عايز ينافس، انت لو عايز تنافس زي ما قلت لك ما كنتش بعت رضا، ما كنتش سبت رشاد. ولكن انا عامل الفيديو ده ليه؟ لان انا بالنسبه لي حامد حمدان هو صفقه الزمالك محتاجها. انا بقول لك اهو، صفقه الزمالك محتاجها، صفقه كويسه. هل الصفقه الفلته يعني؟ لا. ساسي مثلا الجديد؟ لا، مش بتكلم في كده خالص، بس بتكلم انه لاعب حقيقي كويس وعنده مميزات الزمالك محتاجه. تعال نتكلم عنها بالصور. حامد حمدان هو لاعب فلسطيني دولي، بيلعب اساسي في المنتخب الفلسطيني، عنده 25 سنه، بيلعب مركز 6 و8 الاثنين، وهقول لك ليه كمان شويه. حامد فيه مميزات كتير قوي قوي قوي، لكن اهم ميزه اللي انا ابتدي بيها في اول لقطات لي، كنا قدامك ماتش فلسطين وعمان، هنا الكره رايحه لحامد حمدان في نص ملعب. الراجل واخد باله ان في لعيب جاي في ظهره، هيعمل ايه حامد؟ هياخد الكره هيقف عليه كويس قوي بقوته البدنيه. حامد حمدان قوي جدا على المستوى البدني. بص لاعب عمان هنا متشعل عليه تقريبا، عايز يطلع منه الكره، مش هيعرف برده، هيلف بجسمه بشماله، لعيب اشول هياخد الكره، هيلف، هيجري، هيروح، هيفتح سبرنت. شايفين يا جماعه؟ بص خد سحب الفرقه كلها لقدام، محدش عارف يطلع منه الكوره، عنده قدره عاليه جدا في الخروج بالكوره تحت ضغط باستخدام رجله الشمال الرائعه واستخدام قوته البدنيه. حامد قوي جدا على المستوى البدني، بيحط جسمه بيلف بجسمه بشكل ممتاز. وخد دي بقى، لاعب سريع جدا. حامد سرعته ممكن تخليه يلعب في مراكز ثانيه. خد لك لقطه ثانيه تبان برضه، هنا الكوره مع لاعب فلسطيني، ركز معايا، وهنا حامد مستني الكوره تجيله يطلع بالكوره. بص الكوره اتلعبت له بشكل مفاجئ وسريع، والكوره حاله كأن اللاعب بيشوط عليه. بص هنا حامد بيعمل ايه؟ باصص وراه، شايف ان في لاعب جاي في ظهره، هنا عمل سكان، شايف خلاص في لاعب جاي في ظهره ضاغط عليه ممكن يتعب منه الكوره. عمل ايه حامد؟ خد الكوره، حط كالعاده، حط جسمه بقوه، فوت الكوره لنفسه بشكل ممتاز بشماله، وخد الكوره ولف بجسمه. بص هنا، رغم ان لاعب عمان دخل في تدخل قوي اتحسب فاول بانذار، ولكن طلع تمريره ممتازه لوسام ابو علي مهاجم منتخب فلسطين والنادي الاهلي بشكل رائع. رغم التدخل طلعها بشماله وبوش رجله بشكل رائع. فحامد عنده ميزه يحتاجها يانيك فيريرا. ايه هي الميزه؟ قدرته على الخروج بالكره تحت ضغط، وان هو لاعب كوير، لاعب يساعد يانيك فيريرا دايما في التمرير اللي قدامه. دي لسه هاجي لك ليها اكتر كمان شويه. لكن حامد لاعب قوي على المستوى البدني، اشول، سريع، لاعب رائع. نيجي بقى الجانب تاني لحامد حمدان، وريتك جانب القوه البدنيه، المهاره، قدرته على الخروج بالكره تحت ضغط. هنيجي بقى على حاجه برده مهمه جدا، تمريرات حامد حمدان لقدام
وقدرته على صناعه فرص. تعال نشوف الكلام ده بالصور. هنا الكره قدامك ده ماتش الاهلي وبتروجيت، جايب لك ماتش اهو قوي وتقيل. هنا الكره كانت مع لاعب الاهلي، اتلعبت الكره اراها حامد حمدان، جرى قطع الكره حامد حمدان قبل ما تروح للاعب النادي. ركز معايا قوي، اول ما خد حامد هنا الكره مين جاي يجري عليه يقطع منه الكره؟ عمرو السوليه. فهو جاي عمرو يقطع منه الكره، هو شايفه حامد طبعا قدامه. حامد عمل فينت رايح، حط الكره من فوق عمرو السوليه، فينتات ما ملناش الا من اللعيبه البرازيليين وانا ما بهرجش، حاجه فري ستايل، نط من فوقيه بالكوره من فوق عمرو السوليه، عمل فينت رائع وخد الكوره، لمح مهاجم نادي بتروجيت في المساحه، خد الكوره لعب له ثرو جوه، كانت كوره خطر جدا لبتروجيت. ركز، هو قطع الكوره، راوغ، عدى، رفع عينه، لمح اللاعب في المساحه، رمى له الثرو. ده عده مهارات اتعملت قدام الاهلي. مش بقول لك دلوقتي قدام فريق هبط، بقول لك ماتش قوي. مباراه الاهلي كان ايه؟ اول ماتش عماد النحاس، فاللاعب عايز يثبت نفسها، راجل مركز هادي مهاري رائع. بص هنا الكره قدامك مع حامد حمدان في نص الملعب، ركز معايا قوي. هنا لاعب عمال مش سايبه، عايز يضغط عليه، الراجل هيلمح ادم الكايد جناح الزمالك المنتظر اللي ممكن يجي ان شاء الله على خير، هيلمحه، هياخد حامد الكره، هيشوفه على طول، هيلعب لونج بول بالمقاس بشماله، تدرس لادم الكايد. بص وده في مساحه، وادم خد الكره دي وراح، وكانت هجمه خطر جدا لفلسطين. خدت بالك لمسته يا جماعه على رجل الشمال، الكره بتروح بالمقاس، ما بهزرش، بالمقاس. عنده حته البساطه الريسكي، دي حاجه حلوه ولا لا؟ حلو جدا. اللاعب اللي بيصنع دايما كور لقدام وكورته دايما لقدام افضل بكتير. انا فرحتي برجع الكره لورا كتير، انا استفيد. انا عايز لاعب، خلي بالك مش فكره ان لاعب مباشر، مش بتكلم لاعب مباشر خالص، هو لاعب رائع عنده قدره على صناعه الفرص وكمان سريع. خد بالك من دي، ودي ميزه مش موجوده عند اي نص ملعب في الزمالك. يعني هسالك، هو اسرع ولا دونج؟ طب هو اسرع ولا محمود جهاد؟ هو اي لاعب. طب هو ولا احمد ربيع اللي ممكن يجي الزمالك؟ هو. فحامد حمدان سريع مهاري قوي، عنده قدره على صناعه الفرص والرؤيه، شايف. وعنده الميزه المهمه والاهم بالنسبه لي، قدرته على الخروج بالكوره تحت ضغط باستخدام قوته البدنيه ورجله الشمال الرائعه. وركز بقى دي، انا كل كوره اللي جبتها لك بياخد الكوره، بيطلع تحت ضغط، بيرمي ثرو قدام، بيلعب لونج بول، ما بياخدش الكوره. ركز في ده بقى، في دي قوي، ما بياخدش الكوره عشوائي طلعها في الاوت، لا دايما الكوره هو عايز يعمل بيها حاجه. فهو افهم الحته دي قوي، الله يبارك لك. هو مش بيطلع بالكوره تحت ضغط كمثلا نوع من انواع الشو، لا هو بيطلع بالكوره تحت ضغط ان هو عايز يعمل حاجه، لاعب ضغطه في ظهره، فهو شايفه ياخد الكوره، هيلف بجسمه، هيلمح لاعب فاضي فيرمي له ثرو، هيرمي له تمريره، هيلعب لونج بول. فهو لاعب رائع، والمميزات دي يحتاجها الزمالك، يحتاجها نيك فيريرا. طيب ركز بقى في دي قوي، لو حامد هيلعب رقم 8 محتاج يصنع فرص اكتر، بس انا بالنسبه لي لا، هو لاعب افضل يبقى لاعب وسط دفاعي، لان هو قوي جدا على مستوى الدفاع جدا. انا بالنسبه لي انا، وانا مسؤول عن الكلام ده، يعني افضل خط وسط دفاعيا في الدوري المصري هو حامد حمدان. عارف ان ده تصريح خطير، بتكلم لعيبه محليه، طبعا هو فلسطيني محلي محسوب مصري، طبعا اجانب اكيد في العموم في افضل، مش بتكلم في كده، بس اللعيبه المحليه المتاحه ان انا اجيبها هو افضلهم حامد حمدان. زي ما قلت لك، هو في ميزه انه سريع مش بطيء، غالبا هتلاقي اللاعب رقم 6 بطيء شويه، هو سريع، فدي ميزه ممكن تخليه ان هو تستخدمه في بعض الماتشات. ركز في دي، في ان هو يزيد هجوميا. ليه؟ لانه هيلحق يرجع دفاعيا على مستوى ان هو سريع. حامد عنده عيوب طبيعي، زي ما قلت لك، هو لو هيلعب 8 صريح يبقى محتاج يصنع فرص اكتر، لو يلعب 6 صريح يبقى محتاج يهدى. طب لاحظت ايه في الفيديوهات اللي انا وريتها لك؟ دايما قدام، ماتش بتروجيت والاهلي قدام قوي، يعني بص واخد الكوره من قدام وزايد وبيعمل، فدي هتبقى مشكله في بعض الاحيان، فلازم يثبت. طب ده موضوع سهل جدا، انت كمدرب هتوظفه في المكان الصح، هتلعبه مثلا رقم 6 هيثبت، قول له حضرتك اثبت قدام السنتر باكين. كل اللي انا عايزه من حامد قدرته على الخروج بالكوره واللونج بول اللي قدام، او الكوره اللي بيلعبها لقدام بشكل مباشر بشكل ذكي، توصل لعيبتي دايما في مناطق الخطوره عند اي فريق انا بلعب. ده اللي انا عايزه فقط، مش عايز اي حاجه ثانيه من حامد. وطبعا اكيد الجانب الدفاعي اللي هيعمله، خد بقى دي مني ليك. وانا بتفرج على حامد صدفه لاحظت انه لعب بعض الماتشات سنتر باك، مدافع صريح زي حسام عبد المجيد او الونش، او زي اي مدافع اشرف داري في الاهلي، مدافع صريح موجود في الدوري المصري. شفت له كذا مباراه كده، فدي حاجه تديله تقل في وجهه نظري، ممكن تديله تقل في حاجات كتير جدا طبعا. واتمنى التوفيق لحامد حمدان لو جه الزمالك. طبعا هو كده اتقفلت، ولكن لا، ممكن تدخل وارد، اي حد يتدخل محترم، ممكن اللاعب نفسه يتمرد ان هو عشان يجي نادي الزمالك. انا ما بحبش عموما فكره التمرد، ولكن انت كنادي انت اللي قلبت على اللاعب وانت اللي غدرت باللاعب، زي ما انت بعت لعيبه ثانيه وسبت لعيبه ثانيه، ما فيهاش حاجه خالص. لو سبت حامد حمدان يحقق حلمه ويحقق حلم اهله في غزه وفلسطين العظيمه، ان شاء الله اتمنى اشوف حامد حمدان في نادي الزمالك. هل صفقه ممتازه، صفقه كويسه جدا جدا نادي الزمالك ويحتاجها، مفيش حاجه مضمونه، ولكن حامد حمدان صفقه يحتاجها نادي الزمالك. لو فيديو عجبك لايك شير سبسكرايب.